هنبدأ النهاردة سلسلة من الدروس هنسميها الكابسول سيريز. الحقيقة السلسلة دي موجهة للبيجنرز وللأندرجراديوتس. السلسلة دي خاصة ببعض الموضوعات العملية في طب الأسنان. الهدف منها إن أنا أخليك oriented أو فاهم أنت هتبدأ تفكر إزاي وتبدأ تشتغل إزاي. تمام؟ بس ده ما يمنعش إن الاستفادة الأكبر عمرها ما تكون من دروس نظرية. الاستفادة الأكبر من إنك تاخد الحاجات دي وتبدأ تطبق under supervision في الجامعة بتاعتك أو في الامتياز بتاعك. تبدأ تعرف غلطاتك فين، تبدأ تعرف نقاط ضعفك، تبدأ تتعلم أكتر، تاخد كورسز اللي أنت عاوز تعمله. بس دي ممكن نعتبرها كبداية، ممكن تكون وأتمنى إنها تكون كويسة. هنبدأ نتكلم أول حاجة عن ال composite restorations، وهنتكلم عن ال isolation and tissue management. هنتكلم عن ال diagnosis و treatment planning. هنتكلم عن ال cavity designs, different cavity designs for different places. هنتكلم عن ال composite restoration insertion، وهنتكلم عن ال finishing and polishing procedures. So without further ado, let's start with isolation and tissue management. الحقيقة ال isolation ممكن نعمله بوسائل كتيرة، لكن يظل أشهر وسيلة هي الرابر دام. الحقيقة الرابر دام مشهورة كوسيلة من وسائل ال isolation لأنها تعد من أكثر الوسائل كفاءة وبتدي good moisture control. هنفترض ان انت ما شفتش رابر دام قبل كده وما تعرفش ايه هي الرابر دام، عشان كده تعالى نشوف فيديو بيوضح ايه هي الرابر دام او ايه هي مكونات الرابر دام. زي ما انت شايف كده واضح ان في حاجه اسمها شيت. الشيت ده بيبقى فيه هولز، الهولز دي انت اللي بتعملها بحاجه اسمها بانش. الهولز ده بيخش في الاسنان. في حاجه اسمها ريتينر او كلامب، وظيفته ان هو يثبت الشيت على الاسنان. واضح ان كان في حاجه اسمها كلامب هولدر او كلامب فورسبس، ان انا وظيفته ان انا بشيل الكلامب واحطه على السنه. واضح كمان ان في حاجه اسمها فريم، زي ما احنا شايفين هنا ده الفريم. الفريم وظيفته ان هو بيثبت الشيت. واضح ان انا بستخدم بلانت انسترومنت عشان ادخل الشيت جوه الجنجبال تيشوز، ونعرف ليه. ولا انا بستخدم دنتال فلوس وبعديها بين الاسنان وهنعرف ليه. اعتقد ده كافي ان احنا نبدا نتكلم عن الرابر دام. هنبدا نتكلم عن ليه استخدام الرابر دام يعد حاليا mandatory في ال daily dental practice. ليه استخدام الرابر دام مهم؟ الحقيقة الهدف من السؤال ده إن أنا أخلق عندك نوع من أنواع الموتيفيشن لاستخدام الرابر دام. كتير مننا بيبدأ إن الرابر دام دي حاجة صعبة وتاخد وقت وتاخد مجهود وملهاش لازمة، لكن في الواقع الفكرة دي فكرة خاطئة تماما. الرابر دام من الحاجات المهمة، فنبتدي نتعرف ليه الرابر دام مهمة. أول فايدة من فوائد الرابر دام إنها بتحمي البيشنت، والحقيقة اخترت إنها تكون الوظيفة دي أو الفايدة من فوائد الرابر دام رقم واحد. إنك لازم وأنت في بداية حياتك تتعلم إنك بتتعامل مع بني آدم. ما يهمنيش إنك تعمل حشوة شكلها جميل جدا، ما يهمنيش إنك تعمل شغل رائع جدا، لكن تضر العيان في حاجة ليها علاقة بالأنسجة الحيوية بتاعة الجسم. تمام، ما تعملوش انجري، ما تعملوش ما تستخدمش مثلا دواء غلط يعمل له مضاعفات بعد كده. لا، انت بتتعامل مع هيومن. تمام، فلازم يكون في مخك مش بس انك يبقى عندك جين التكنيكال وبتعرف تعمل حشوات كويسه، لا انت عارف تتعامل مع البني ادم ده كانسان، عارف ازاي ما تسببلوش اي ضرر. فاول فايده من فوائد الرابر دام انها تحمي البيشنت، تحميه من انه يحصل له انجري وانت شغال، بتحميه من انه اكسيدنتلي يحصل له او يصوله حاجه من الادوات اللي استخدمها. اشهر حاجه صغيره ممكن العيان يبلعها هي الفايلات، زي ما باين هنا في الاكس راي. تاني فايده من فوائد الرابر دام انها بتعمل نوع من انواع المويستشر كنترول. هذا المويستشر كنترول بيعمل improved quality of materials you are using in the dental practice. من اشهر الحاجات اللي بنستخدمها في طب الاسنان وبتحتاج الى مويستشر كنترول او ستريكت مويستشر كنترول هي البوند اللي احنا بنستخدمه عشان نلزق بيه حشوات الكومبوزيت.
موقف شهير بيتكرر مع كتير مننا في العيادات إن يجي لك العيان وحشوة الكومبوزيت طالعة كلها وهي واخدة شكل الكافيتي. ساعتها غالبا بيكون السبب هو دي بوندينج، إن البوند فك. البوند فك ليه؟ ممكن أسباب كتيرة، من أشهر الأسباب إنك ما عرفتش تأبلاي البوند ده كويس، فيبتدي الدكتور يحلف إن هو مستخدم أغلى بوند في السوق، إنه دافع 1000 و2000 و3 في إزازة البوند دي، في حين إنه مش المشكلة أنت بتستخدم، أنت جايب ماتيريال ثمنها إيه. لو أنت ما بتعرفش تستخدمها، مش عارف إيه شروط استخدامها، مش عارف هل هتعمل، مش عارف أصلا هو البوند ده بينتمي لأنهي جنريشن، هل محتاج توتال اتشنج ولا محتاج selective etching ولا مش محتاج etching خالص في السيتويشن ده. تمام. يعني كتير مننا بيشتري الماتيريالز وما بيعرفش حتى يقرا البروشور اللي بيبقى جاي مع الماتيريالز، فهو مش عارف يتعامل مع الماتيريال دي ازاي. فمن غير ما نطول، من وظائف الرابر دين انها بتزود او الكواليتي او اداء بعض المواد اللي بنستخدمها في طب الاسنان. ثالث وظيفة أو فايدة مهمة جدا من وظائف الرابر دام إنها بتزود الأكسسبيلتي والفيزيبيليتي، خصوصا في حالات زي حالات الديب مارجن في كلاس 2 زي ما أنت شايف هنا، خصوصا لو مفيش مويستشر كنترول. هنا معمول مويستشر كنترول، فالجنجفال سيت باين، لكن في أنت في الكلينيكال سيتويشن مع البليدنج مع الديستراكشن اللي جاي لك من الجنجفا ومن اللب ومن التانج، مش بتبقى شايف كويس الجنجفال مارجن، ما تعرفش انت كده شلت كل الكيرز ولا ما شلتوش. طبعا عندك في لب من الانامل انفاين انامل محتاج انك تعملها تريمنج ولا ما فيش. لكن لما بتستخدم الرابر دين فبتعمل مويستشر كنترول، وكمان لما تعمل كنترول على البليدنج. تمام. وهنعرف وسائل، هنعرف بعد شويه ازاي بنعمل كنترول البليدنج في الجزء الخاص بالتيشو مانجمنت. شايف هنا لما عملنا لما حطينا الرابر ده، انت شايف بوضوح جدا قادر تحدد فيه كيرز وما فيش، في الانامل اخباره ايه، الدنتين اخباره ايه. من فوائد الرابر دام الانفكشن كنترول، مفيش اي ايروزولز بتخرج من بق العيان، فانت كده بتوفر انفكشن كنترول ليك وللاسيستنت اللي واقف معاك في العياده. كمان من مميزات او فوائد الرابر دام انها بتسيف تايم. طبعا انت ممكن تسالني وتقول لي يعني هي ازاي بتسيف تايم، في حين ان انا يعني هحتاج اركب رابر دام واخد 4 ولا 5 دقايق وانا بركب الرابر دام، محتاج اشيل الرابر دام بعدين، ففين سيفنج اوف تايم في الموضوع. الحقيقه انا هرد على ادعائك ده نقطه نقطه. اول ادعاء انك تاخد وقت كبير في انك تركب الرابر دام، حقيقه يعني في مقوله حلوه جدا بتقول practice makes perfect. فانت مع الممارسه ومع انك بتركب الرابر دام كل يوم في شغلك، هتلاقي نفسك بتاخد بالكتير قوي دقيقه في انك تركب الرابر دام. فما تعتقدش يعني ان الموضوع فيه مشكله بالنسبه للوقت اللي تاخد في تركيب الرابر دام. تاني حاجه، انت لما بتركب الرابر دام بتختصر وقت كتير جدا، الوقت اللي بيروح العيان بيتمضمض ولا يتوضا في الحوض ويرجع لك مره تاني، الوقت اللي بياخده العيان في الرمي معاك، طب هنعمل ايه، هنحط ايه يا دكتور. كمان في موقف سخيف جدا احيانا بيتكرر معانا في العيادات، تلاقي بعد مثلا ما عملت اتشنج وانت عامل ايسوليشن بكوتونول ولا حاجه، العيان كح ولا في صلايفه دخلت جوه الكافيتي فتضطر تقيل الشغل تاني، ده كله وقت مهدر. لكن استخدام الرابر ده بيوفر الوقت المهدر ده. فبالعكس الرابر ده مش بتضيع وقت، الرابر ده بتimprove التايم efficiency. طيب يعني السؤال اللي بيطرح بذهنك، ما دام الرابر دام يعني كده حلوه وجميله، ليه في ناس ما بتستخدمهاش؟ ليه في ناس بتحرم نفسها من حاجات حلوه زي الرابر دام؟ الحقيقه لو سالت اي واحد ما بيستخدمش الرابر دام قلت له انت ليه ما بتستخدمش الرابر دام، اجابته هتتمحور في 3 نقط. اول حاجه هيقول لك تايم كونسيومينج، بتستهلك وقت، واحنا ردينا على الادعاء ده في السلايد اللي فات. هيقول لك البيشنت بيرفض انه يحط الرابر دام او بيتضايق من الرابر دام. وظيفتك انت كطبيب انك تعرف البيشنت اهميه الرابر دام وتقنعه بالرابر دام، ده جزء من شغلانتك كطبيب. فيعني مثلا في موقف، مثلا لو جالك عيان وقال لك انا هخلع من غير بنج، يعني فانت بتقعد معاه وتضطر تقعد ولغايه ما تقنعه ان هو مش هيستحمل ان هو لازم البنج والبنج مفيد، فانت برضه مطلوب منك انك تعمل كده مع الرابر دام، يبقى الرابر دام روتين او بروتوكول متبع عندك في العياده. ثالث ادعاء او ثالث disadvantage ممكن يعني نعتبره حاليا disadvantage، وهنشوف بعدين هو مش disadvantage ولا حاجه، ان في certain preparations may be deemed necessary before rubber dam insertion. بمعنى ايه؟
هناخد بعد شويه ان احنا قبل ما بنركب الرابر دام بنعدي دنتال فلوس بين الاسنان. انا بعدي ليه دنتال فلوس بين الاسنان؟ بشوف لو في اي شارب مارجن في ريستوريشن مثلا عامله اوفر هينج، والاوفر هينج ده شارب ليه؟ لان انت لو بدات تدخل الرابر دام شيت في كونتاكت زي كده الرابر دام شيت هيتقطع والايزوليشن بتاعك هيبوظ، فهتكون مضطر انك تغير الريستوريشن او تشيل الريستوريشن دي في الاول قبل ما تركب الرابر دام. الحقيقه ده انا بعتبره ادفانج مش ديس ادفانج ولا حاجه، لان الريستوريشن زي دي فيها اوفر هينج فيها شارب، هي غالبا سورس للاريتيشن للجنجفال تيشوز، بتعمل لك مع الوقت تعمل لك جنجفايتس وبيريودونتايتس، فانت اصلا كده كده محتاج تغير الريستوريشن دي. بالعكس يمكن يكون استخدام الرابر دايما انك عملت تشيك للكونتاكتس بالدنتال فلوس نبهك ان في مشكله، فبدات انت تقول للعيان ان عنده مشكله في ريستوريشن معينه، وان المشكله دي ممكن مع الوقت تسبب له مشاكل كذا وكذا، وان الريستوريشن دي لازم تتغير. فاعتقد ان انت كده استفدت انت العيان.